السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كنتم مزيانين صحيحين على خير؟ نتمنى الله تكونوا على خير. الحمد لله يا ربي على لطف الله، الحمد لله. الله تعالى وتبارك يحضر اللفت، الله يلفط بنا يا ربي. الله تعالى وتبارك يجعلها تكون خير ان شاء الله يا ربي. المهم اخوتي نشارك معكم هاد شوية الدجاج عندي هنا، عندي مغسول زوله الجلدة، عندي هنا بصيله، عندي هنا شوية المعدنوس، وعندي هنايا بطاطا، عندي شوية بطاطا، هي بطاطا وجوج حبات طوماطيش. بسم الله ونبداو على بركة الله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد اجمعين يا ربي. وعندي هنا هاد كمية بطاطا واحد جوج حبات طوماطيم، وغنعمل هاد الشيف فران، هاد المون الدجاج ها هو ملي كنحطو في هذا لا اللورنيه كيبان لي بحال ما كاين شي، كيبان شي هذا المون الدجاج. بسم الله ونبداو على بركة الله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. الله يحضر اللطيف يا ربي ويرحمنا على قد النفاع. الله يرحمنا على قد النفاع. الله تعالى وتبارك يحضر اللطيف. الله تعالى وتبارك يحضر اللطيف اخوتي. الدنيا راها في الطيف، الله من كتشوفوا داكشي الله العظيم كنتألموا كنتألموا كنتألموا. بسم الله. غنعمل هاد العطريه كلشي انا نزول الجلدة، كنخليش الجلدة مرة. ها صافي. غنعمل هاد شوية د العطور، صافي. انا عملت الابزار، خرقوم، سكينجبير. غنعمل دابا شوية الزيت، شوية زيت زيتون. غنعمل شوية مليحة، ملحة كتبقى على حسب الذوق. انا كنعمل الشغل اخوتي بواحد اليد، واحد اليد كيصور معاكم. ها صافي. من بعد نرجع معاكم. صافي. الا عملت واحد شوية تحميره وزيت واحد شوية الزيت، كما كتشوفوا معايا هذاك الزيت ما يعني ما كفاتني، ما بغيت نزيد شوية على حسب هذيك قليله. باقا نعمل بطاطا، باقا نعمل مطيشه، باقا نعمل. صافي. غنخلط هادشي، غنخلط ديك الشرموله مزيان. الصراحة الله كيعجبني نخلط الحاجة كنشرملها. عاد كنعملها، غنسيب عليها دابا شوية بطاطا. نعمل شوية بطاطا، نشربنا مرة كلشي غنشربو مع بعضياتهم، وغادي نحشي الفران. هادشي عيطف الفران، ماشي يعني لا البوطه ولا شي حاجة. صافي. انا شرمت حتى ديك البطاطا. شرملتها مع ديك الدجاج انا عملته في وجد. يعني المون. صافي انا رجعت معكم. انا عملت شوية ازير كما كتشوفوا معايا. الصراحة الله ازير يعني كيعطي عاود واحد الصراحة الله واحد المذاق مزيون، وفيه المنسمات. دابا انا كنمرقو. صافي غنحشيه في الفران.